لما الأرض هتتكلم شوف بقى هتقول إيه عن مصر إيه البلد اللي ولدها أبطل وتاريخهم مليان الله أهلا على المصريين لما يحبوها بيات بتلاقي عزيما وطدحية أبطل وكتوقي الوعان كلنا واحد دايما مع بعضنا كده وكتستباه تحتافل مصر بعيد الشرطة الثاني والسبعين والذي يجسد قيمة ضحية والفداء وتلاحم الشرطة مع الشعب لحماية أمنه وطرابه واستقلاله ولأنه عيد لكل المصريين فقد حرص رجال الشرطة على اصطحاب طلبة عدد من المدارس في حافلة مكشوفة تجوب شوارع ميادين القاهرة تنطر الفرحة والبهجة احتفالا بهذه المناسبة الوطنية الخالبة أنا سوري بقى لأخداشر سنة في البلد دي فاضلت على رأسنا في الأمن والأمان وكل حاجة تحية مصر تحية مصر تحية مصر أذكركم جدا على مدى السنين اللي فاتت كلها وفي فدار الشعب يتحفظوا على الأمن والأمان مظاهر الاحتفال بعيد الشرطة تضمنت نزول رجال الشرطة بألحاء الوطن إلى الشوارع والميادين للاحتفال مع المواطنين بهذا الحدث الوطني الذي يعد علامة فارقة في التاريخ المصري الحديث تهنئة متبادلة بين المواطنين ورجال الشرطة الذين أهدوهم ورودا وهدايا بهذه المناسبة الخالدة في الذاكرة الوطنية مع كلمات الشكر التي تعكس التقدير الكبير للدور الوطني للشرطة المصرية عبر العصور في إرساء دعائم الأمن والاستقرار إحنا مبسطين بالأمن والأمان اللي راح نرجعنا فيه ووجودكم في الشارع أكبر رسالة للأمن والأمان اللي احنا بصدنا لكم شكرا لكم على الأمان اللي احنا شايفينه في المحافظة لوحة وطنية تشهدها الشوارع والميادين احتفالا بعيد الشرطة تزينها الفرحة الكبيرة على وجوه الجميع بهذه المناسبة الوطنية الخالدة التي يأتي الاحتفال بها كل عام ليذكر الجميع بمدى التلاحم الوطني بين الشرطة والشعب المصري العظيم تحية مصر وتحية الشرطة المصرية وكل سلاهم طيبين ومصر جلاب تحية مصر تحية مصر تحية مصر تحية مصر وكل سلاهم طيبين جميعا على الممر المبزول ده وحاجة يعني مافيش بعد كده والله ربنا يوفقكم دايماً ونبقى في حمى الله وحمى الله حبيبنا رئيسنا السيسي احنا بنقولك كل الشكر وكل التأدير وكل الحب